قدر الله وما شاء فعل. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. ده ورنيش يا رجاله كلير كول. يعني نتكلم شويه على الورنيش كده يا رجاله. الورنيش طبقه الحمايه اللي بتحمي اللون. يعني دون معانا لون زي ما احنا شايفين، فوق منه طبقه الورنيش علشان خاطر تحمي اللون. لازم طبعا تنزل بتلمع وشكلها حلو. وشين مهم طبعا تظبط طبقة الورنيش دي كويس قوي لحاجات كتير. يعني كل ما انت هتهتم في الكابينة بالرش، كل ما انت هترتاح في الفينش بعد كده. الشفر احنا بناخدها بس اول وش كده معانا، وتاني وش مش هناخدها عشان خاطر تيجي ايه نص لمعه كده اهو. كل ما انت تدي الشغلانه حقها، كل ما انت هترتاح في الفينش، كل حاجه هتبقى مظبوطه. لكن هجري في الورنيش واوفر الورنيش، هيجي على حساب العربيه. بعد كده العربيه تخرج من الكابينه الاقي نفسي اتسوحت فيها يومين 3 فينش. تاخد الوشين الرص بتوعها، تطلع معايا حته الماظه ما فنش فيها حاجه، انفضها كويس، ادي اللون تمام 100 100 على بركه الله. ننزل الورنيش صح، تطلع صيحه حلوه ببنطه الفابريكا على بركه الله. يلا اتكل على الله عشان خاطر ربنا يكرمك وتشوف غيرها. لكن استخسر في الشغلانه الورنيش وارجع انا اتسوح انا بعد كده في الفينش وكلام من ده، ما كل ده يجي على دماغ انا. يعني العربيه كلها نوفر فيها قد ايه؟ ربع كيلو نص كيلو ورنيش مثلا بكام؟ الكومباون والبولش والوقت واللي انت هتقضيه اغلى من ده كله. انت كده مش وفرت، انت كده هتضرت. بسم الله. يتهوى ياخد الفلاش تايم بتاعه وننزل بتاني وش. هنا بعد الفلاش تايم يا رجاله، يعني بعد تقريبا 5 أو 10 دقايق ننزل بتاني وش ورنيش. بسم الله. وشان رص، مش رص طبيعي، مش رص كبس، يعني من غير ما نكبس. قدر الله وما شاء فعل.
كل شيء بأمر الله. بسم الله. تسلم ايديكم يا رجاله. الصلاة على النبي. راحت ها؟ الحمد لله. تسلم ايديكم يا رجاله. الحمد لله. مهم جدا يا رجاله الفلاش تايم ده عشان خاطر الورنيش ما يفتحش ويعمل التدبيس والتخريم والكلام من ده. تدي وش وتستنى وقت كفايه وبعد كده ترجع تنزل بتاني وش. صلاة على النبي. عاش يا رجاله. هنا طبعا بيكون في لزقه. اللزقه دي مهم نشيلها حالا. تعالوا نخلص الرفرف ونشيلها. وريت هنا وش ورنيش للرفرف. عاش يا رجاله. عاش يا وحوش. تمام كده الحمد لله رجاله. اي استفسار سيبوا في التعليقات ان شاء الله نتواصل مع بعض. كان معاكم اخوكم المسكين احمد جمال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي تتشال كده يا رجالة عشان ما تشلعش، عشان لو سيبناها تنشف هتيجي تشيل كده وتلاقي الورنيش بيتشال معاك. فمهم جدا ايه تشيل دي كده وهي طرية اهي. الصلاة على حضرة النبي. يا رجالة الجمال ده يا رجالة، ايه الحلوات ده يا رجالة. الصلاة على النبي عليكم.